كيفكن منيح؟ أنا اسمي محمد، عمري 8 سنين. بحبكن كتير، بحبكن كتير، وأنا بحب أنزلكن كتير فيديوهات على اليوتيوب. هذا أول فيديو عندي على يوتيوب. كل يوم شاركونا على قناة محمد. احضروا فيديو، كل مرة بس أبعت فيديوهات تحضروا لي إياهم، اعملوا معروف. وكل شيء أنا بعيره أنا بكتر أصدقاء. أنا حابب أعرفكم عن نفسي لأنه أنا بعد مبلش باليوتيوب، يعني بدي حابب أعرفكم عن نفسي وفيديوهاتي عن بابجي والشريرة والفرنسيس وفيديوهات جديدة وحلوة وكتير منيحة. ف ف ف ف عرفكم على بابجي جديدة. باي.